اهلا خوتي وخواتاتي وميماتي العزازات، كي لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي وفي صحة جيدة ان شاء الله. كنتمنى الاخوات والاخوان والميمات ما تنسونيش من like، الله يحفظكم والله يطول ليا في عمركم، راكم كتنساوني منه. المهم الى عجبكم المحتوى ديروا لي like، ما عجبكمش ما عندي ما ندير، هذا هو المحتوى ديالي، يعني مرة مرة كيكون فيه شي تغيير. هنايا غير باش نلبي الطلب ديال واحد الاخت كانت قالت لي عافاك ليلى اختي البيجامه ديالك عجباتني، واش فيها les tailles، زعما كتصحابني كنبيعهم اولا شي حاجة. هنايا راه اختي ما كنبيعهمش، هادو راه تقريبا عندها 4 سنين هادي باش مخيطاها انا توب، فصلها من عند مول التواب ديال المترو، وكنت فصلت انا وخواتاتي بجوجات درنا منهم. انا هادي باقا محافظة عليها لانني ما كنلبسهاش بزاف، داكشي علاش غير هكا الا جيت للدار كنجيبها معايا نلبسها وصافي. اما هي في الدار راني كنلبس كنشقى عادي، يعني راه نتوما عارفين ما كتبقايش تجرجري وتشقاي. هنا كنت فصلتو ما عقلتش واش 600 واش 500، ما عقلتش واش فصلتو المترو، وكنت ديتو لواحد الخياطة وكنشري شريت هذاك الدونتيل الكحل المشبك، دارتو ليا تماك في الكمام كيما شفتو، الكمام راه دايرهم طوالين، ماشي كاع طوالين ولكن مينيكم، وكدير داك الدونتيل في الصدر ثاني كتخيطو على الثوب، كتقطعو على حساب الصدرية وكتلصقهم ليه، وهذاك ال papier هي كتحيدها من هذاك الثوب الابيض وكديرها تماك وصافي. هذا مكان، يعني كتاخدي الثوب العبار المتروات وكتدي عند الخياطة كتعطيها الموديل وكتخيطولك. هذا مكان كانت واحد الاخت سميتها خديجة نسيب النور هي اللي كانت كتخيطهم زوينين، وصراحة خياطتها فنه ما كتحل ما حتى شي حاجة، يعني خياطتها مضبوطة وداك الشيء عندها موازن وزوين. وهذا مكان اختي، كنتمنى انني لبيت لك الطلب. غير انت كتختاري اي زواقه اي لون اي حاجة، وكتاخدي داك الدونتي في ابيض ولا كحل وكتديري. هنايا البنات كنقول لكم كتشوفوا حنكي شوية دارني، لان الناب داك ماشي الناب داك الضرسه اللي حيدت لها الجدر ديالها باقا ضراني شوية، ونافخ ليا هذاك الحنك نافخاه ليا، وصراحة يعني خرجات مني شوية. هي في التحوياد ما حسيتش بيه، ولكن من بعد ما عرفت واش طرشني البرد ولا ما عرفت كيفاش وصافي، هو يضرني حنكي، ضرني حنكي بزاف. ودابا كنشرب الكينات وكلشي، ولكن غير كندوز لساني جهته صافي كيعطيني ما عطى العدو الحبيبة. وهذا ما كان. هنا راني كنشلو بالشيح البنات، لان الوالدة قالت لي طبخي الشيح مزيان البلدي، وكنشلل بيه ديك البلاصة ديال الجدر باش يتقمط شوية، وشللت بيه. وفي نفس الوقت راني شربت واحد شوية الشيح، راه كيقول لك راه مزيان حتى هو الجسم وكينقي السموم. وهذا ما كان اخواتي واخواني، تلاقاو معايا ان شاء الله في الروتين ديال اليوم. هنايا بعد ما وريتك اختي البيجامه، اختي البيجامه اللي قلتي عافاك ليلى اختي لا ما شاركي معنا البيجامه، انا اختي شاركت معاك البيجامه ونضت اختي للروينه، نضت اختي لهاد الصاله اللي حنا كنجلسوا فيها كنتغداو فيها، يعني هذه هي بلاصة الجلوس هنا فين نجلسوا، كنديروا فيها ال goûter كلشي هنايا في هاد الصاله هادي، لان هادي كتجينا مجموعة ما كنبغيوش نجلسوا في المراح ولا هنايا كنلقاو فيها راحتنا. وهذا ما كان راني جمعتها شطبت قاديت المخاد اختي. هنا الوالدة بغات تبدل داك الموكيط، قلت لها علاش امي خلي داك الموكيط راه زوين، قالت لي لا ما بقاش عاجبني وباغا نبدلو، قلت لها خلي عليك الموكيط راه زوين جا مع 6 درهم اصلا ديال هذاك الطلامط. ايوا هنايا اختي دزت المرايات باش نمسحهم. هاد المعطر جابته اختي، جابته فاطمة اختي، وانايا وليت كنرشو هكا على المرايات كنمسح به الجاز زوين كيمسح الماء ديال الحامض. بعد ما يعني تا قرب يتقاد بقى فيه غير ربع، ولا نزيد نعمر عليه بالماء، ووليت كنرش هكا على المرايات وكنمسح، ومع داك ال produit اللي فيه ديال الحامض زوين كيخرج المرايات زوينين، وكيخلي حتى الريحة زوينة، حيت هو فيه ريحه الحامض، معطر ريحه الحامض. وهذا ما كان الاخوات بغيت نشارك معكم هذه الفكرة وصافي، اننا باش ما كان كنضربوا باش ما كان كنقضيو. وهذه هي المراة الا بغات تساير ماشي تضل تسنى لا produit ديال الزاج بوحدو، produit ديال هذا بوحدو، produit. هنايا اختي رشيت رشيشات، وراني شاده لكم التليفون، والتليفون حتى هو كيبان معايا في الكاميرا في المراية. وهذا ما كان خوتي خواتاتي، داك التليفون باقي معدي معايا مسكين والله الا سامسونج ما كاينش ما احسن من سامسونج. زوين. اما هو التصوير دابا الفيديوهات وداكشي شوية ناقص، يعني ماشي بحال التليفونات الكبار الايفون اختي الايفون. ايوا اختي المهم باش ما كان كنقضيو هنا راني شديت لكم القيط على المراح. وهنايا مازال في الحمام راني مسحت اختي الدجاجة، المراية مسحتها مزيان، وعاد غندوز نخمل هداكشي ديال لافابو يعني كل حاجة خصني نردها لبلاصتها. هنايا شوفوا هنايا امي اش داير لافابو، شحال زوين هاد البليصه هنايا، داير هاد الرخامه وفيه لافابو، ولتحت فيه بلاكار، داير لاخويا هنا فيه بلاكار زوينة تما، كدير سطوره الحمام، كدير كتشاركت معكم شحال من خطره وصافي. ودزت غندوز هنا باش نسيق هاد البلاصة هادي ديال الدوش. صراحة لهلا يحرم شي واحد من الدوش. انا اختي ما عنديش الدوش، ما غاديش نكذب عليكم، عندي اعزكم الله غير الطواليط شفتو صغيرة، الدوش ما عنديش الدوش. من نهار جيت عند امي دابا ما كنمشيش للحمام، صافي غير الدار كنطلق ال chauffe-eau، كنعمر سطوله، كندوش على خاطر خاطري، ما قال لي جمع سطوله، ما قال هزي sac، ما قال هزي رزمه، ما قال حتى شي حاجة. ايوا صافي اختي هنايا راني شاده لكم ديك المخدة، باغا ندخلها عند خويا البيت ناعس وراه مسدود باقي ناعس، خاصني ندخلها عندو تماك. هزوها لي البعالك ولادنا في الليل، جابوا لي منها موسيتو وحاطاه تماك باش غير يحل ونلبق البيت نعاسو. وهنايا صافي كنت جمعت الصاله الكبيرة، غير شطبت لان حتى واحد ما تيدخل ليها، وشطبت المريح. هانتوما كتبان لكم اختي الشطابه ديال دار البلدية، المهم التنظيف راه باقا محطوطة كتسنى فيا نكمل بها. وهذا ما كان اخوتي وخواتاتي. هنايا جيت نشارك معكم هاد الهويضيره او هاد ال tapis هذا اللي الكل ولا دايرو، كنشوفوه في الفيديوهات في اليوتيوب، كنشوفوه عند الناس اختي الهاي. هذا جابته اختي الوالدة، جابته لها باقا جديدة، ما عرفتش واش ب 150 درهم او ما عرفتش شحال خداتها، المهم جديدة ماشي مستعملة. ودرتها لها تماك في ديك البليصه، حيت هذاك الكليسه غير بوحدها قلت غنديرها لها تماك. وهذا ما كان اخوتي خواتي. دزت اختي مسحت الطبيله هذه كما قلت لكم، ما بقيناش كنجلسوا في المراح، يعني كنمشيو غير لهينا. هاد الطلامط دات الوالدة هادو وحيدات دوك الخضرين اللي كنت مصوراهم معاكم، عاودت بدلت هادو باش يصبروا للوليدات الشوكولاط لاي حاجة. وهنايا اختي درت لكم طليله على la cour. La cour هاد الطريقة ديال الزليج المرس، الزليج اللي كيشيط على الدار، على الكوزينة، على البيوت، على اي حاجة. خداتو الوالدة مدقدق، كانت كتجمعاتو ديال الدار كاملة، ومن بعد زيدات خويا صايبوا لها هنايا في la cour اختي، لان حنا عندنا la cour مسقف، يعني مسقفينه بالضاله. هنايا قالت له باش غيبقى ليا داك les touches ما عرفتش يقولوا ليه ديال ديك الدقدق، اجي صب ديريه ليا. وفعلا نيت صدق شي حاجة زوينة وعطى منظر زوين la cour، وكنهبطوا نسيقوا بواحد الراحة، يعني كلشي كيتقاد.